بيتزا. شو؟ بدي اشتري حصان. ايه. بدي تعمل حشيش وأنا موز وبطيخ. وشو كمان يا زين؟ بيتزا. كمان؟ شو بعد؟ وطماطم. معكرونة. هو ما ياكل معكرونة. شو بدك تعملي بعد؟